Merci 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 merci. اعزائي المشاهدين، اعزائي المشاهدات، troisième invité معنا اليوم اللي في l'émission. بالنسبة لي انا حبيب ميغالو ولد سعاد، صوته بالنسبة لي من احلى الاصوات، يغني في التراث ب style جديد وتبارك الله عليه وعيني ما تضر، صوته حديد في حديد. جبتوا معايا الحي اللوطاني فوق سطح بيا ذيبه، كان صدقني ربي عملنا سهريه صباحي. ضيفنا الثالث اليوم في l'invité نتاعنا في ميغالو شو هو فهمي الرياحي. اهلا فهمي، comment allez-vous؟ وينك يا فهمي؟ Merci merci merci. يا ليل يا عيني يا ليل، يا ليل يا عيني يا ليلي يا عيني يا ليل. وينو التصفيق؟ ترى وينو التصفيق؟ ولا بخيطة ولا بخيطة. أنا سلامي معطرة بالحنة الجابسية وريحة المسك فاح من ربط السلطان. أنا سلامي مزينة بالحاف المهدية وخل خالك جربي فضة يلمع لمعان، وخل خالك جربي فضة والله يلمع لمعان. يا ليل سلامي معطرة بالحنة الجابسية وريحة المسك فاح من ربط السلطان. سلامي مزينة بالحافل المهدية خل خالك جربي فضة يلمع لمعان. سلامي معطرة بالحنة الجابسية وريحة المسك فاح من ربط السلطان. سلامي مزينة بالحافل المهدية خل خالك جربي فضة يلمع لمعان. وسلام محبتي من ريم الفيالة من جبال الكاف حما وعريس اليوم. وسلامي ترقسيت بين سبيبة وتالة والحان الصحراء نسي الهموم. زوروني في دستور الغالية نتذكر أجدادي بطبوع المالوف. صحري وبحري وجبالي عالية وين ما تطلوا الفرحة في كل مكان. جينا الميلود ونغنوا لبن مسعود بر السوداء بلين ما يقول. والجمالية شعرها مقدود وبابا بحري مروض الوسود. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم في بلاد البيا. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم يا عزاز عليا. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم في بلاد البيا. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم يا عزاز عليا يا عزاز عليا. أنا قاعد مندور ونحوس البروح أنا مسافر عديت أيامي وديما نرجع للات البدور، ديما نرجع للات البدور وهي فني وهي غرامي. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم في بلاد البيا. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم يا عزاز عليا يا عزاز عليا يا عزاز. عزيز عليا. يا عزيز عليا يا ميقالو مرة أخرى. merci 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 merci. هكا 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 يا فهمي، والله حتى انت السلام عزيز، يا عزيز عليا زاد. يا عزيز عليا حتى انت. ايوه السلام عليكم يا جماعة. خويا فهمي اهلا وسهلا بيك، مشرفني اليوم في l'émission. مرحبا بك انت زاد. انا قلت لك قبيلة كلمه، قلت لك يا عزيز عليا. انت تعرف علاش وانا نعرف علاش، لكن المشاهدين نتاعنا ما يعرفوش لي انا وفهمي ولاد حومه. ايه ما يعرفوش لي انا وفهمي ملي احنا صغار كنا نكوروا مع بعضنا. زيدهم. ما يعرفوش لي انا وياك كنا نكوروا في الزيكزاك في باردو مع بعضنا. زيدهم. ما يعرفوش انا وياك كنا اصحاب مع حافظ بطيخه جمال وفوزي والكروادي ومروان فري ومحرز بسباس وفيصل الذهبي. زيدهم. الله يرحمه فوزي الذهبي. الله يرحمه. الله يرحمه. ما يعرفوش زيد كي كنت تجي ونتفتفوا ال glace مع بعضنا من عطار عمك الحاج اللي هو عزيزي. الله يرحمه وينعم وزيدهم. ما يعرفوش اللي ساعات ما تخلونيش نكور معاكم. زيدهم. ما يعرفوش اللي احنا كنا نعملوا برامج ونطلعوا فوق الجراجات الفوق ونعملوا حاجات ما يتعملوش. قد نزيدوا من كعبه. زيد قداش نزيدوا من كعبه تو؟ قد 1 2 3 4 6 هذيك بدلناها بلاش غاز 8 تو. 8 زيدوا. بالحق ولد حومتي انت ثاني. زيدهم. هي ما شبيك قبل كنا شبيك قبل كنا صغار ما كنتش تغني لنا في الحوم. ما كنتش نخليكم علي انت déjà مش معناها مش عايش ديما في الحوم. انا نجي سبت واحد بحذاك. صحيت. ما تغني باثنين، سبت واحد ما تغنيش انت. غني كان في وسط الجامعة. وسط الجامعة كنت نجي في السلاح، علي بالحق ما كنتش نسمعك تغني. ليه نغني والله نغني في bon في العائلة، نغني في كي بداو معناها فما عروسات في الحومه وهذوك معناها الجيران وهذوك الكل، بحكم زاد انا بيدي بابا معناها الغناء تعلمته من بابا معناها. donc يعيطوا لي باش نغني معناها ملي صغير هكا. باهي بعد الشيخ هذيك نتاع موزيكا مع اصحاب الاحباب عروسات فازات هكا في الحومه. وقتاش بديت معناها رسميا؟ رسميا والله نعتبر روحي انا بيدي مازلت ما بديتش رسميا معناها. بديت بارك الله. شنو مازال ما بديتش؟ انت بالك شي تقصد مازال ما بديتش معناها كي تخرج غنية نتاعك وقتها تقول بديت؟ يمكن هكاك. يمكن مادامك تغني في نتاع الناس معناها صحيح هما معناها غناء مزيان وكل شيء وكلمه باهيه وكل شيء، mais معناها ما تنجمش تكون معناها هو صحيح غناء نتاع الناس، ما يسالش خلينا نكون معناها نحترم على الاخر اللي قاعد نعمل فيه واللي يعملوا فيه الاولاد معايا bien sûr، كان مش هما انا bien sûr. تحية للاولاد معانا، تحية للاولاد bien sûr، غسان بالحاج عمر وبشير نفاتي، تحية لغاستون وبشير. اما انا حبيت نحكي معاك في حاجة شوية osée. تو انت غنيت غنيات نتاع فنانين قبل، انا حسب رايي انا متواضع نشوفك نجحت اكثر من اللي غناوهم هم. الحمد لله الحمد لله، خلينا نقول لك الحمد لله. و ساعة هي كان ما جاتش معناها غناهم باهي والكلمة باهية واللحن باهي، ساعة هو أصلا ما يوصلش باش معناها يمسني أنا ويمس معناها ال public اللي هو معناها وصل ضربت بها الغناية معناها، فهمت؟ أنا نتبع في الغناية نتاعك فاهمني؟ تاخذ غناية مثلا تراث وتبدلها ال style نتاعها. هادي يزي من التراث. مش تراث، ماهوش تراث. علاش تراث؟ تراث راهو كي يقولوا تراث تاع عباد معناها الناس مازالت حيه. باهي ما نقولوش تراث، باهي تاخذ غنايه مثلا نتاع فنان مازال حي وتبدلها ال style نتاعها. نبدلها خلينا نقول لك ساعة في صحيح مش style، هو ساعة في les arrangements تو معناها تو من عام التالي يمكن ولا عام ونص ولا عامين صحيح معناها نبدلوا معناها حتى في les arrangements كل شيء. تبقينا انا نبدل معناها خاطر نغني فيها هو الغناء راهو مش كان صوت، معناها الغناء روح وصوت وقبول وفهمت معناها نغني فيها بالروح معناها بطريقتي انا معناها بروحي انا معناها. هي قلتها بطريقتك انت، ما دام الطريقة موجودة علاش ما نلقاوش غنية فهمي غنايه نتاعك؟ باهي خلينا نقول لك راكي تبدا. انا شوف انا نغني في غناء الناس مع نحييهم الكل، اي واحد غنيت له غنيته في نهار. تبقينا شوف نغني في الغناء مختار بالكعبة، مش مختار تيليا، مختار بالكعبة. معناها الغنايات مختارين بالحق معناها بالكعبة de telle façon، معناها حتى كي باش مثلا نغني مثلا باش نعمل سهريه ولا حاجة قليل وين معناها كي باش نغني ما تلقاش واحد يغني معاك، معناها بالحق مختارين بالكعبة. ويمكن مش نقول لك نخاف معناها نحب معناها نغني كي باش نعمل غنايه جديدة وحدي نحبها تكون. يا كيما معناها في المستوى نتاع الغناء اللي غنيته، معناها في الكلمة ولا في اللحن ولا كذا ولا خير. فماشي مشروع هكا قاعد تحضر له؟ فما تو واجب علي ولا يلزم معناها تو. بالطبيعة انا ما حبيتش نقول لك، قلت وحدك واجب عليك باش بمحبة الناس هذه كل شيء. معناها الناس معناها تقول لك برشا عباد يقابلوك معناها في الشارع حتى وين تخدم كذا، يقول لك هيا وينك، هيا وقتاش تخرج لنا حاجة نتاعك. فما في ثنيه، فما عندي في ثنيه ديو مع صاحب زاد ليا في الموسيقى، وعندي زاد حاجتين نتاعي كتبت انا بيدي حاجتين معناها يدي. à part duo اللي عندك مع الحبايب هذين ما تحبش تقول الناس مش كل الحبايب اللي معك في الديو ترى؟ شنو فيه انت؟ تاك يجي وقت تعرف. باهي مش مشكل، مانيش نزيد نسال عليه، باهي مش مشكل. باهي والغنيات الاخرين معناها وحدك زوز الاخرين؟ وحدي خويا، شرت يدي هذه كتبت معناها كلام ان شاء الله يكون معناها. إيه خاطر تبارك الله معناها الصوت ما معنا ما نناقشوا فيه، ما نجم حتى حد معناها يناقش فيه هذا. صحيح، وفي les arrangements معناها ان شاء الله. وحتى اليد en principe ما عندنا شكون باش يناقش فيها، اليد تبارك الله كنا نتفتوا في ال glace مع بعضنا. باهي OK. ايه ما نسمعوش extrait خفيف من اللي قاعد يحضر ولا خلي فرد مرة كي يحضر؟ والله نقول لك الكلام شوي. باهي سمعني الكلام ما يسالش. اي تقول قلوب كسات وناس تغات، بنات وعلات في العين وطات، قلوب عمات وزادت كسات، في زماني حير ناس الدين نسات، ما لقيت دبارة، نسينا كارة، والعبد الواطي ما يبانش فيه لو تعمل له من العسل سبالة. واضحين؟ غابت الهمة وتشرات الذمة، منكم يا سود القلوب يا سبب العلة. ايه الحنين. اي الناس تبايع والوقت صعب والفعل الزين وصاية الرب. الناس تبايع وهذاك الحال كل واحد حاله هذا يمثال. فينا العاشق، فينا الولهان، فينا المهموم وفي قلبه بركان، فينا اللي صابر بقليل وراضي، فينا اللي على حق وظلم القاضي، فينا المظلوم وفينا المحروم، وفينا اللي طالبها النعمة الدوم. واخر كلامي يا سامعين القول يا ميقار ويرحم والديك. يو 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 bravo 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 bravo. باهي فهمي توا عندي سؤال، معناها خدمت في مهرجانات؟ خدمت. وما يقلقكش تمشي المهرجان هكا وتغني غناء مش نتاعك؟ يا ميقال وانا عرفتني العباد نغني في غناء العباد، توا جا الوقت اللي باش نخرج فيه نتاعي. انا بالعاني قاعد نعاود في السؤال هذا. اي شنو من بعد معناها نغني فينا ما يقلقنيش. ما تقولش ما يقلقنيش. وقتاش ولا تقلقني الحكاية كي تقول لي مثلا، انت تقول لي مثلا عباد عملت غنايه وانت نجحت بها اكثر منهم ولا حاجة، وقتها تولي تقلق. اما انا ما يقلقنيش نغني. ما صارتلكش مثلا مرة يقابلك شكون في الشارع يقولوا اسمه مش هذا اللي غنى غنية سمير لوصيف اللي بدلها محلاها؟ برشا. علاش مش يقول هذا؟ برشا اللي ما تقبلوهاش هما من بعديك كي يعرفوني انا معناها humainement شنو معناها يقول لك عينيا ليك. اما الحمد لله لحد الان الحمد لله ما تقلقش معناها حتى ما تقلقش كي نقول لك عاود غني لي انا غنية من الغنيات اللي عجبوني ياسر. ما نتقلقش. عندك غنية ياسر دارت بالنسبة لي انا هذيك top top، هذيك minimum سمعتها minimum فما مليون vues من عندي انا. هذه هي الغنية اللي دارت من الاول على الاخر. سايبنا من هذيك خذات وقتها، نجم نقولوا مخي. مظلومة يا دنيا. ردوه فيك العين. هي غنية هي خلينا نقول لك ساعة نحيي سي عبد الرزاق ليو معناها اللي هو مولا الغنية هذيا، والغنية هذيا كان نقول لك ميقالو معناها كانت هي الدنيا أسباب راهي. وكي نقول لك كان مظلومة يا دنيا لتو معناها هاني ناكل من جرتها هي في الخبز معناها، وكانت سبب باش عرفتني بها العباد وكل شيء، وأنا غنية نحبها برشا وكلامها نحبه على الآخر ومعبر على الآخر. وكهو كيما نعاودها لك مرة أخرى معناها الدنيا أسباب ولا معناها الدنيا أسباب باش نسمعها اليوم بحذايا اليوم في ال émission. الدنيا سامحني خليك منا شوية. ها؟ شوية. باهي OK. شوية برك. OK juste تاخذ شوية، ناخذ منها شوية برك. وعلاش نقولوا خاطينا اصل العيب الكل فينا، وعلاش نقولوا خاطينا. اصل العيب الكل فينا، وكبرنا نسينا ماضينا، وبدينا هدينا الساس، زرعنا الشوك فوق ومشينا، وبالفخرة نقولوا لاباس، يسر ببعضنا تلهينا، تجار على جار وعساس، عالمال نبيع مالينا، والغالي والغالي سومو عمره والله ما يرخاس. والله يا جايب يا ناس، ما بقاتش همة ولا احساس، والخوف الحق نخبوه، والمظلوم نزيد نبكوه، والحر علاش نذلوه، قدام عينينا عنداس. والله يا عجايب عجايب يا ناس. يعطيك الصحة. برافو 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 برافو. تو فاهم صحيح، حسب ما يقولوا لي انا زملاء نتاعي يقولوا لي عبد الرزاق كليو بعد ما سمعكم غنيتوها الاغنية ذي ما عجبتوش كي عاودتوها. ما عجبتوش، وقال لي فما احترام في الفن، معناها اضعف الايمان تشاور. وانا وقتاش دخلت معناها في ال domaine هذا باش حتى معناها نعرف معناها نص نعرف معناها هو ولا معناها ما نعرفش. معناها انا كي غنيت خاطر عجبتني الغنية وكلام باهي وكل شيء، وحسيت عاود غنيتها oui. وانا من الاول بكل كنت نغني لروحي، معناها كنت contre حتى باش معناها جاوني برشا فرص باش نمشي معناها نشارك في برشا وحدات، ما مشيتش معناها نغني لروحي. شو مثلا ستار اكاديمي حاجات هكا معناها؟ تي وقتها معناها نحكي لك وانا صغير فكذوكم تاريخ النجوم. صحيت في الثلاثينات معناها. تحكي لي تو قديم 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 تو تاريخ النجوم معناها. كي ليه معناها جات برشا فرص. انت تغني بشيخه، عندك don من عند ربي، ما هو من عند ربي تغني. لقيت الغنايه حسيت الكلمات عجبوك قلت خلينا نغنيها. غنيتها تقلق منها هو من الاول بكل وكل شيء، بعديك زدت عملت passage واحد اخر، زدت غنيت انا اللي صنتك يا ورده وكل شيء. mais ودخلنا معناها في contact مع بعضنا، وفسرت له الحكاية وتقابلنا وصحاب انا وياه معناها. قعدتوا قعدة مزيانه وحكيتوا. اي وخدمنا مع بعضنا festival حمامات، خدمنا مع بعضنا festival جربه انا وياه وبنديرمان وحمزاوي وشله برشا دادا. معناها تقابلنا ça va وفات الحكاية والحمد لله. c'est bon فهم اللي ما فيهاش قلة احترام، بالعكس نستحق له، انا مازلت باش نستحقه تو. معناها عنده كلام عالمي. كي نقول لك انا تو مثلا نحب نسمع بيني وبينك سبع بحور، لازم نشاور ونجموا نغنيهم. ليه نغني؟ نغني وهي نتاع نغني. نغني هي نتاع لطفي جرمانه. لطفي جرمانه نحييه زاده، نحيوه تحية زاده، نحبوا برشا زاده كيف كيف لطفي، هما كلهم راني نغني لهم الكل ونغني مازي مازي نقول هاي نقول هاي هاي سيدي. خلنا نقدروا. قال الفكر جايم جايم جايم، والبال البال محير، وبعد الليلة يتحيرنا يتحيرنا يا ويل. قولوا. طويل، ولا احنا اللي تغيرنا اللي تغيرنا يا بابيني وبينا، بيني وبينك الفيزا يا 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 انا حبيب، بيني وبينك سبع بحور، لا طيارة ولا بابور، بيني وبينك سبع بحور، لا طيارة ولا بابور، وانت اللي تعلي في السور، وانت اللي تعلي في السور، يا والله حكاية غريبة، واش نقول لك واش نحكي لك وانت غريبة، واش نقول لك اه يا الحبيبة، واش نحكي لك وانت غريبة، نشكي لك ولا نبكي لك يا الحبيبة، جوابي لا كتبتها بدموعي، خايف لا يرجعك رجوعي، جوابي لا كتبتها بدموعي، خايف لا يرجعك رجوعي، محروق بنيران دموعي، محروق بنيران دموعي، يا والله حكاية غريبة، واش نقول لك واش نحكي لك واش نقول لك اه يا الحبيبة، واش نحكي لك وانت غريبة، نشكي لك ولا نبكي لك يا الحبيبة، راهم واقفوا على الحدود وقالوا لي العربي ما ترد، راهم واقفوا على الحدود وقالوا لي العربي ما ترد، أسمر وعوينة تسود، أسمر وعوينة تسود، براني والروح غريبة، واش نقول لك واش نحكي لك وانت غريبة، واش نقول لك اه يا الحبيبة، واش نحكي لك وانت غريبة، نشكي لك ولا نبكي لك يا الحبيبة، بيني وبينك بيني وبينك بيني وبينك الفيزا يا الحبيبة، وثنيتي ليك وثنيتي ليك وثنيتي ليك صعيبة، أو انت غريبة وثنيتي ليك صعيبة، أو ثنيتي ليك صعيبة، يا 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 الحبيبة. ميغالو ميرسي. عايشك عايشك برافو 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 برافو. خمسة والخميس عليك يا فهمي، خمسة والخميس عليك. ربي يخليك يا ميغالو. محليك، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. عايشك. تعرف ايش ذكرني الاغنية ذي انا يا فهمي؟ فيش يا ميغالو خويا؟ فكرني في لونا، هذه واحدة طليانية عرفت؟ في شكون؟ لونا لونا. فيش؟ يا دي وانت قبل كده. لونا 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 لونا. هاي هذه حبيتها طليانية. هلا لونا ذي. صبيت فيزا، صبيت فيزا في صفاق. هاي ما عطونيش. بعثت لها لونا، قلت لها لونا راه ما حبوش يعطونا. عاودت صبت مرة أخرى في السفارة. عطوك؟ ما عطونيش. طلبت في التليفون، قلت له يعلوني، لو ما حبوش يعطوني. قالت لي صب مرة أخرى، صبيت مرة أخرى. هاك سبابك. خذيت فيزا في الآخر. الحمد لله. أنا ماشي اللونة بال passeport شيخ. تاخذ لي معاك فيزا؟ خليني نكمل لك. دخل فيا سومي. لطف. قعدت شطر فوقاني برك لوطاني مشيت. فهمتك. حسرة على لونها حسرة. باهي اختنا من الدموع واختنا من الامور هذيا. باهي نرجعوا لجونا. حسرة على لونها كانت تشعل بالضوء لونها. لونها بالضوء؟ لونها بالضوء. ولا لونها. يلا تلين حتى هو الكلمات تاع الغنايه هم اللي يذكروني. ايه؟ وقفوا على الحدود. ايه لا ريت والله كلام باهي على الاخر، راهم وقفوا على الحدود قالوا لي العربي مطرود. نحس الغنايه ذي كتبها كناتري وشدته الدوينه. بعد ال 14 معناها ذي تحكي. بعد 14 بعد 14. بعد 14 صحيح. باهي فهمي عندي معلومة وصلت لي تو. هو على المعلومات. يقولوا لي انت هلواس ووسواس الزوز، توسوس وتهلوس، صحيحه ولا الحكاية ذي؟ صحيح. كيف احكي لي ترى؟ شكون قالك انت اللي انا هلواس ووسواس؟ جماعة من باردو. صحيح. اما وسواس اكثر من هلواس. كيف؟ باش نفهم. وسواس ما نحبش الوسخ، ما نحبش، نحب ديما كيك نغسل يديا 8000 مرة في النهار. نمشي للاستاد نزم معايا سبونتكس باش كي يعفسوا نمسح صباتي ندري شنو هذوك. stadiste انت تحب ستاد بقلاوه؟ لا مكشخ. ما فهمتش انا ولاد باردو الكل طلعوا مكشخين. هي الماما مكشخه، امي مكشخه وخوالي مكشخين. بالمناسبة نحيي الوالدة. بلا تصفيق على الوالدين الكل بالله. بلا تصفيق. هاي تتفرج فيا وين كاميرا هكا كاميرا هكا هكا. هاي مقابلتنا وين صحافي اللبلابي غاديك؟ صحافي اللبلابي به حبيب قلبي هاك ماما ربي يخليك نحبك برشا وسامحني. تصفيقة لحنينة. ربي يفضل لك لحنينة يا فهموش ويخليها لك. يرحم والديك. باهي توا حكاية توسويس هذه قلت لي موسوس ونغسل يدي ونمشي معايا للستانز معايا منشفة. هي هكاك هذوك الكل. ايه est-ce que الحكاية هذه ما اثرتش عليك في الموسيقى نتاعك في الغناء؟ لا في الموسيقى مش وسواس. ومانيش هلواس خاطر ورايا تبارك الله معناها من خيرة مش من خيرة من أعز ما أنا عرفت معناها توا في حياتي معناها. باهي احكي لي في ظهري معناها رجال في الموسيقى وفي الحياة. احكي لي عليهم الأولاد كيفاش عرفتهم كيفاش عملتوا ال groupe نتاعكم هذا والدنيا موسيقى. الأولاد هي حكاية مزيانة، هي حكاية مزيانة وماشية وتقدم إن شاء الله، والله إن شاء الله ربي يداوم عشرتنا. donc بدات في سببها في موسيقى في دارك عمل وقت انا وحمزاوي وتقابلت مع غسان. donc كانت اول مرة وقتها تقابلنا عملنا الموسيقى تبارك الله معنا شيخت عليها العباد الكل وكل شيء. ومن بعد تقابلت انا وغسان في خدمة اخرى. انا جاتني خدمة وقتها ما لقيتش انا guitariste وكل شيء وما عنديش معناها اصحاب. انا par صبري معناها في ال domaine تاع الموسيقى كل شيء ما كانش عندي اصحاب معناها فهمت. انا مانيش قاري في ال institut نتاع الموسيقى وهذوك الكل معناها ما عنديش اصحاب في الموسيقى. donc وقتها صبري معناها ماهوش في تونس. donc تكونتاكتيت انا وغسان ومن وقتها بدات الحكاية لتو معناها. ومن بعديك زادت الفكرة باش كونه تزيد تكبر الحكاية. جبتوا بشره؟ مش جبته بشرة، هو بطبيعته صاحب وخو غسان معناها من الاول كلهم اصحاب فهمت. donc وغسان ما نتصورش باش يلقى خير من بشير معناها باش يقترحوا. لكن عندي سؤال، علاش اخترتوا les instrus هذوما معناها؟ مش نحن اخترنا، هي هكاكا ولا l'instru الاخر ما نجمش نحفظ اسمه l'instru الاخر. هي كتبت هكاكا ميغال cajon شو اسمه؟ cajon ال cajon. هي كتبت هكاكا والله لا لوجنا عليها، والله ما لوجنا على حد شيء، والله ميقالوا ما لوجنا على حد شيء. وريت تو نحن ثلاثة معناها ما عندكش حتى فكرة، راهو تو نحن نلعبوا في برشا بلايص كل شيء، ونلعبوا في سوسة، نلعبوا في المستيد، نلعبوا في تونس، لعبنا في برشا بلايص. وين نمشيو الحمد لله معناها نعديو سهاري باهين على الاخر. وفي كل مرة نزيد نربحوا محبة الناس. خاطر قلبكم باهي وقلبكم طيب، هذاك عليه. على الاخر، وان شاء الله ربي يعطينا على قد قلوبنا. امين يا ربي، امين امين امين. به تو باش نعملوا لعبه صغيرة مع بعضنا. لعبه به. باش نوريك انا يعني صور نتاع فنانين غنيت لهم انت، وكل واحد من الفنانين هذوما انا تعطيني extrait. انا غنيت لهم ولا انا به؟ انت غنيت لهم بطبيعة الحال. باش نشوفوا تصاور وكل فنان باش نوريك التصويره نتاعو باش تغني لي extrait خفيف من غنايه تحب تغنيها. به. سيد المخرج. سيد المخرج. فرزيت. سيد صالح فرزيت. صالح فرزيت اي غنيت له برشا غنيات. غنيت له زوز غنيات، ومنهم غنية زاده كيف كيف معناها توا اللي هي بيعتني. ما نعرفش زاده غنيتها في حنا بعل، وغنيتها مع صبري زاده كيف كيف. حسيت غنيتها برشا مرات ووصلت لقلوب العباد على الاخر على الاخر، قد ما وصلت مظلومة قد ما يمكن وصلت هذيا لقلوب برشا عباد. ونحييه ونقول له راني ما وكان نهار معناها غنيت لك غنيتك ولا حاجة، راني خاطر معناها نحبك ونحب غناك. كان تغششت يا خويا سامحنا، وكان ما تغششتش يرحم والديك. وغنيت قلت لك عنده ورد علينا. هات سمعني extrait، هات سمعني extrait extrait. extrait ان شاء الله نسمعك من يا بيعتني. قولوا من يا بيعتني خاطر فما برشا من قبيلك شعب يعمل لي هكا. يا بيعتني بسوم ديما وفي بالك، ولا نسيتي بعد ما شريتيني؟ اه يا ناس يا اللي صار واللي جرالك، ديما بين دمع ومال باش حستيني. يا عصيتني وكبر بيك هبالك، ضعتي ومن ايديك راك ضيعتيني، وذعتي ورايك ضاع لو تتفكر ايام دمعك عن خدودي كتر. ما كنت ليلي على الجفا ما تقدر، في الشون والعب وتخبيتيني، وكي اخترتك اجري اليوم برا وبجور نوصيك اذا جريت غير نسيني، نوصيك اذا جريت تتفكر شي كي شريت اليوم بيعت فيا عرشي. كنتي خيالي وجريتي ونمشي، رديتني برنوس ولبستيني، ورديتني برنوس ولبستيني. يا بيعتني. merci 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 عايش. يعطيك الصحة يا فموش، يعطيك الصحة يعطيك الصحة يعطيك الصحة. به سيد المخرج تعمل مزية يعطينا الصورة الثانية. هذا حكينا عليه قبيلة. مظلومة يا دنيا. مظلومة يا دنيا. غنيت له مظلومة يا دنيا. وعنده برشا حاجات أخرين، عنده دقداق هذاك. بالحق معناها عنده برشا غنيات باين على الآخر. شنو غنيت له آخر à part مظلومة يا دنيا؟ نقول لك حاجة نتاعو هو ما يسالش، مش انا غنيتها. bien sûr bien sûr. ذاقي الخاطر بعد اذنك معناها وين هو؟ نحبها باش نغني منها شوية برك. من كثر الدمع اللي يتقاطر ذاقوا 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 ذاق الخاطر، سردك تفيش في لحم القليل ترايش، في هالوقت الكذب يعيش واللي نافق هو الشاطر. هيك ذاك الخاطر. ويرحم والديك. merci merci merci. الله. اللي غناها في ولاد مفيدة باش يخرجها حلوة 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 حلوة. غناية غولة غناية غولة غناية غولة. نمشيو للصورة الثالثة سيد المخرج. الشنكاوي. سلمني نضيف اسلمك نضيف. عجيبين هاي به هات نقول لك عجيبين عصابة نقول لك منها شوي. عجيبين عصابة. يا حليل. عجيبين عسانا نا نا با يا خانا وقال لا لا منى وعجيبين عصابة وهنا هنا يا شوشان وعجيبين عسانا نا نا با ينفونوا مجانا نا نضحك والعيون غضابة وهنا هنا يا شوشان. أمان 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 ونزرعك زيتون ونونا في وسطك أنا قلبي يمك الزيتونة هنا هنا يا شوشان ونزرعك زيتون ونونا شجوع أنا كان أنا قلبي يما شوفوا محونة هنا هنا يا شوشان. أمان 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 يا مان يا مان. الله يعيشكم الله يعيشكم. أمان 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 وفهم الريح يا فنان. حتى أنت يا ولا فنان وراس خويا الغاني فنان يضحيك. سيد المخرج نمشيو الصورة الموالية. سمير لوسيف. سمير لوسيف هاي هاي هنقول لك زاد. قول لي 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 حتى ذاك دقديق يا ودي كلها دقديقه كلها دقديقه. والله بالحق والله العظيم والله في تونس صدقني عندنا برشا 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 ناس تقول وناس تكتب وناس والله يا خويا برجولية. لا لا برضيت الوالدين يا ناس ما تقدروا تذلوني ولو تجيبوا مال الدنيا لو تجيبوا مال الدنيا يا ناس ما تقدروا تشروني ما تصحاني الدنيا يا نايم دي والله ربي وحده فيها دايم ما تصحى للدنيا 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 يا نايم دي والله ربي وحده دي والله ربي وحده فيها دايم ويزيه. تحية لسمير لوسيف بالله. تحية تحية حبك برشا سمر والله. سامحني كان ما شاورتك زاده في غنية. لا c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon هدي خيان وكنا ما يتغش حد. سامحتك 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 كتير سامحتك سامحتك بقلبي كبير سامح. هاي بشير ناخذها مع بعض هذه بشير. هاي خلينا نجربها خلينا نجربها بشير. سامحتك سامحتك. سمحتك. هاني حتى نبدلوه، حتى نبدلوه. سامحتك بقلبي كبير ومش غصب عني ولا ضعفي مني، ولكن لأني بحب بضمير. سامحتك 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 كتير كتير. merci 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 merci. تاع شكون الأغنية هذه؟ أصالة. أصالة سامحنا من غير ما تغشرة وغنينا لك بحب يا أصالة. وين يا أصالة؟ نحب برشا. كاميرا يعني كاميرا مغزولة سيد المخرج. أصالة نحبوك الزوز أصالة. باهي سيد المخرج نمشيو للصورة الموالية والأخيرة. محمد الجموسي. الجموسي الله يرحمه. نعم. ما نحفظوش برشا ما. أنا معاك أنا معاك. معاش. ريحة البلاد يابا ورد وياسمين يابا يابا، ريحة البلاد يابا ورد وياسمين يابا يابا، ريحة البلاد يا خويا أغلى من العين. يوكا واعطف. merci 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 merci. وكيف كيف نقولوا له سامحنا. يا دي ما غنيتلوش هذايا الله يرحمه في قبره وهو في دار الحق ونحن في دار الباطل. سامحنا ما غنينا له بعد ما توفى، كان غنينا له قبل ما يتوفى باش نجم نقول له سامحنا. به فاهم، يعطيك الصحة. يعيشك منورني. وتوا ما نجم نقول لك كان الدنيا كلها عندك والميكرو عندك وكلمة الختام عندك وانت حر شنو تحب تقول عندك. ميكرو عندي، كلمة الختام عندي، كلمة الختام نقول لك merci beaucoup اللي استدعيتني بحذاك. كنت نتفرج فيك في التلفزيون. التلفزيون يا اخي انا قدام روح قدامك، فهمت كيفاه الحبيب. فهموش نسكروا من l'émission نتاعنا بغنية تحبها انت ودي ولا يحبها جمهور، خلينا نشيخوا بها ونسكروا بها l'émission. انا خليني لا نقول لك قبل ما نسكروا بشوية خويا. لا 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 باش نخليو حاجة باهيه باهيه. ابن خلينا نقول لك ساعة، خلينا نقول لك ميرسي اللي استدعيتني. انت يعطيك الصحة على الحضور. نسلم على ال public الحلو هذايا. ونسلم على العباد اللي تحبني الكل واللي يجي وديما يسمعوني في برشا بلايص، في برشا بلايص معناها. ونحب زاده كيف كيف نقول لهم غاستون وبشير. تصفيق على غاستون وبشير. بالله تصفيق عليهم. نحبهم برشا، فرحان بيهم في حياتي. كان مش من هما ما نوصلش توا ملي انا فيه، رغم مازلت ما وصلت حتى شيء راهو نحكي لك انا في الحديث. ربي يداوم عشرتنا، نحبكم برشا. راهو حق. هاي تحب نقول لك غنية تو في الاخر؟ غنية نسكروا بها ولا لحمة. ماذا بينا نسمع ما بين عيني، نحب نسمع ما بين عيني، ما بين عيني، ما بين عيني ممتاز. ما بين عيني يلا باهي. يلا ما بين عيني. ايه تاع وليد تونس، نطلبوا السماح من وليد التونسي. هي وليد ما بين عيني والدموع سنين تاع وليد التونسي. ونحبها زاده برشا كيف. فهمي قبل ما نتعداو الاغنية خلينا نشكر الجمهور اللي حاضر معنا الكل، ونشكر كذلك المشاهدين اللي تابعوا فينا. ملتقانا كما تفاهمنا يوم السبت المقبل في ميغالو شو، اسمعوا موزيكا مزيانه توا مع فهمي الرياح. ما بين عيني والدموع سنين بكاتني الايام، معرفتي يما هالزقر مهين. يا ميمتي موضام الفلوس دارت في ايدي والكاس ولا تجرى قاسي وسيدي. الفلوس دارت في ايدي والكاس ولا تجرى قاسي وسيدي. عديت عمري في الصغار شايخ يذن عليا الصبح وانا دايخ. عديت عمري يا عمري في الصغار شايخ، ويذن علي الصبح وانا دايخ، المال راح والجسم ولا خايخ، والعين تبكي ملام يا جبد ما ترد، يا جبل تتنك، يا جبد ما ترد، يا جبل تتنك. وسمعت جاب وذني اللي وفات فلوسه، دوسوا دوسوا عالخد ودوسوا يا ليل. نمشيت فيها راجل وحسبتها على اصحابي كيف الماجل، نمشيت فيها راجل وحسبتها على اصحابي كيف الماجل، ظنيت خاطري عندهم ينصاب، كنت حبية تشيلني الاصحاب، ظنيت خاطري عندهم ينصاب، كنت حبية تشيلني الاصحاب، دار الزمان وتحكت الاركاب، دار الزمان وتحكت الاركاب، سبحانه اللي ما ينام، يا جبد ما ترد، يا جبل تتهد، يا جبد ما ترد، يا جبل تتهد. وسمعت جاب وذني اللي وفات فلوسه، دوسوا دوسوا عالخد الفلوس دارت في ايدي، والكاس ولا تاج راسي وسيدي، الفلوس دارت في ايدي، والكاس ولا تاج راسي وسيدي، عديت عمري في الصغار شايخ، يذن علي الصبح وانا دايخ، عديت عمري يا عمري في الصغار شايخ، يذن علي الصبح وانا دايخ، والمال راح والجسم ولا خايخ، والمال راح والجسم ولا خايخ، والعين تبكي ملام، يا جبد ما ترد، يا جبل تتهد، يا جبد ما ترد، يا جبل تتهد. وسمعت جاب وذني اللي وفات فلوسه، دوسوا دوسوا عالخد دوسوا. كانت جيابي ملايا سلطان والاصحاب كانوا رعايا، كانت جيابي ملايا سلطان والاصحاب كانوا رعايا، عمري الاصحاب عديت عمري نلبي، لا خفت يما من العاقبة أو المخبي، عمري الأصحاب عديت عمري نلبي، لا خفت يما من العاقبة أو المخبي، قداش أنا موجوع قلبي معبي، قداش أنا موجوع قلبي معبي، لا سماح ولا سلاح، يا جبد ما ترد، يا جبل تتهد، يا جبد ما ترد، يا جبل تتهد. وسمعتها بوذني اللي وفات فلوسه، دوسوا دوسوا عالخد دوسوا يا ريت. ميرسي عايشك.